سنة 1927 بمركز أرمنت محافظة قنا اتولد الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. الشيخ عبد الباسط عبد الصمد اللي كان بيعشق القرآن منذ صغره، وقدر يحفظه وهو عنده 10 سنوات، وكان بيتمتع بالذكاء وحلاوة الصوت منذ صغر سنه. كانت بدايته الحقيقية سنة 1950 لما راح مسجد السيدة زينب، ودخل الشيخ عبد الباسط مع والده المسجد، وكان القراء الكبار بيقروا لحد ما تعبوا من القراية. والصدفة هنا لعبت دورها في ظهور الشيخ عبد الباسط عبد الصمد، لأن والد الشيخ عبد الباسط عبد الصمد كان صديق لإمام مسجد السيدة زينب الشيخ علي سبيع، فطلب من الشيخ علي إنه يسمع صوت ابنه عبد الباسط. وبالفعل وافق الشيخ سبيع، وبدأ الشيخ عبد الباسط يقرأ، وواحدة واحدة بدأ المسجد يتملي بالناس. وبعد ما كان هيقرأ الشيخ عبد الباسط 10 دقايق فضل مستمر في القراءة، والشيوخ الكبار بيقولوا له استمر في القراءة لحد مطلع الفجر. ومن الليلة دي بدأت شهرة الشيخ عبد الباسط عبد الصمد، واتعرف في الدنيا بحالها، وجاله دعوات من ملوك وأمراء الدول العربية علشان يقرأ بره مصر. وكانت أول زياراته بره مصر كانت السعودية، والسعودية كانت أكتر الدول اللي زارها الشيخ عبد الباسط في حياته وأحبهم لقلبه. الشيخ عبد الباسط هو أحد أعلام دولة القراءة في مصر والعالم العربي، وكان له الفضل في إنشاء نقابة محفظي القرآن الكريم، وكان أول نقيب لقراء مصر سنة 1984. بعد ما التحق الشيخ عبد الباسط بالإذاعة المصرية، انتقل بأسرته إلى حي السيدة زينب، وعُيِّن قارئًا لمسجد الإمام الشافعي عام 1952، ثم قارئًا لمسجد الإمام الحسين سنة 1985 خلفًا للشيخ محمود علي البنا. ويقال إن الشيخ عبد الباسط بعد ما التحق بالإذاعة المصرية زاد الإقبال على شراء أجهزة الراديو، ويقال إن أجهزة الراديو في الوقت ده ارتفع سعرها بسبب الإقبال الكبير عليها. الرئيس الباكستاني استقبل الشيخ عبد الباسط في أرض المطار وصافحه وهو بينزل من الطيارة. وفي أندونيسيا قرأ الشيخ عبد الباسط القرآن الكريم في أكبر مساجد أندونيسيا، وامتلأ المسجد بالحاضرين، وامتلأ الميدان المقابل للمسجد بأكثر من ربع مليون مسلم علشان يستمعوا إليه إلى مطلع الفجر وقوفا على الأقدام. كرمته سوريا عام 1956 ومنحته وسام الاستحقاق، وتم تكريمه في لبنان وفي ماليزيا وفي السنغال وفي المغرب. وبعد رحيله حصل على وسام من مصر في الاحتفال بليلة القدر سنة 1990. الشيخ عبد الباسط عبد الصمد اتوفى يوم 30 ديسمبر 1988 بعد مسيرة حافلة من تلاوة القرآن الكريم، وترك لنا إرثا كبيرا، وترك لنا كنزا من التسجيلات القرآنية النادرة بصوته، بالإضافة إلى المصحف المرتل والمصحف المجود. رحم الله الشيخ عبد الباسط عبد الصمد.